اخابر عليك رد علي. عوف الاتصال. حجوزات. لا حجوزات ولا هادي، يعني شنو صرت حلاق طلعت علي؟ ليش ما تحجز؟ ليش ما تحجز؟ قوم حلقني. قوم احطك حلاقه. ايه؟ تعال هتشيب. تعال اقعد. امريكي. انتظروا الفيديو. هسه شنو؟ اخي الكعبة number 1، شنو انت عم شكلية حامض حلو من الحلاقة واقطع. صاج بعد قلب علاوي. عندنا شنو تحجز قبل لا تجي؟ والله ما احجز، والله ما احجز يوميا.